يا ابني العبط ده يا ابني. تحتفل ليه يا ابني؟ ده دخل فيك 7 جوال لحد دلوقتي. انا يا حبيب قلبي كل 7 جون بيخش فيها بحتفل، ما يشغلكش، انا راجل مبسوط يا عم، انت مالك؟ الجون تاني اهو. يا ولد يا بولت، ايه الحاجات الحلوه دي؟ قسما بدين الله انا عارف جبتها ازاي دي برضه. اضغط يا شناوي، اصغرت يا شناوي. ده مين ده؟ الشناوي؟ قوم يلا قوم. الشناوي ده يا جماعه، وربي ما ده الشناوي، وربي ما ده الشناوي. الله من اتولدنا. ايه ده حسين؟ ده في ايه؟ مالك يا حسين؟ في ايه؟ تعويذه دي؟ طيب حسين الناس بتاكل من الكلام ده قوي بجد والله. والله اعمل زيها مالكش دعوه.